عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ j'espère تكونوا مليح، تكونوا بخير وعلى خير. راني ça va الحمد لله، tout le monde va bien. مرحبا بكم في nouvelle vidéo البنات. alors الفيديو تاع اليوم كيما المداري، روتين تاع رمضان. par contre دروك عيطت لي نور، راهي الخمسة قل عشرة. عيطت لي نور قالت لي بلي صاحبتها جاية تفطر مع عندنا قوريه، بصح شغل مخلطه في العرب، تبغي رمضان وتبغي الطوابل تاع رمضان وتبغي هذيك l'ambiance تاع رمضان وكاع. قلت جيبيها، مرحبا بها، y a pas de souci، مرحبا بها. انا j'aime bien recevoir، j'aime bien يجوا عندي الضياف وكاع، vraiment j'aime bien، ça fait plaisir. حنا العرب كاع نبغوا الضياف، نبغوا كاع. البنات دوك شوف، ما على باليش، كنت باغي ندير غير حاجة خفيفة parce que راجلي دوك راه كنت فيه هضره، رايح يخدم دروك. كنت باغي ندير غير حاجة خفيفة هكا، نقلي حاجة خفيفة ولا مع نور ونفطروا. عندي الحريره، mais كي جات الضيفه دوك نوض. شوف لهي devant la porte. Maman, papa, il y a quelqu'un. Oui. Maman, le papa, il y a quelqu'un. Claquettes راهم لهي، روحي نجيبو بابا. voilà البنات سمحوا لي، كيما قلت لكم دوك شوشه عندي، وان شاء الله نتقاسم معكم شنو غادي نديرو ونشوفوا الطاولة ونقولوا لي لا تشرف ولا ما تشرفش الطابله تاع غفلة البنات. voilà البنات هذه هي. bon كيما العادة خلي لكم الانستغرام وفيسبوك ونقول لكم abonnez فيه و à tout de suite. دوك نروح الكوزينة ونشوف شنو غادي ندير. voilà البنات دروك غادي ندير الكيش تاعي، غادي ندير غير 6. alors تاع القلق البنات كيما على بالكم. هنايا درت 125 غرام تاع فرينه، شوية ملح، وشوية شوية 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 الربع تاع خميره الحلوى. شفتوا نتشابك كما يقولوا. voilà و 75 غرام تاع الزبدة يكون هكا طرية. voilà درت الملح البنات ولا ما درتش؟ والله ما عقلت، لا ما درتش الملح. voilà دوكا نبسسها البنات ونعاود نوليكم هكا باش la vidéo ما تجيكمش طويلة. et voilà البنات هاني هكا بسستها، من بعد ما بسستها ندير البيض. voilà لمها حبه بيض كما قلت لكم، انا درت النص بعد درت النص، قلت حبه بيض تجيني بزاف وتيبس هذه. voilà انا بدات تتلم البنات. وإلا نتوما البنات ما بغاش تلم لكم مع البيض والزبده وكاع، تنجمو ديروا قد مغرف تاع ماكله تاع الماء. voilà تلمت بقات كاع البنات. انا ما درتش بزاف البنات، اللي تبغي دير بزاف doubler المقادير اللي درتهم. انا قلت لكم غادي ندير غير قد 6، هذا ما كان parce que ما راناش بزاف في الدار، ما نبغيش الماكلة البنات كي تنقاص. انايا الماكلة كي تنقاص j'aime pas ça، j'aime pas ça. دوك نديرها في ال papier cellophane ونوري لكم ان شاء الله. البنات هايلة خليها في هذا، بلعت عليها غاية، نخليها تريح واحد 20 minutes ولا ومن بعد ان شاء الله نعاود نولي لكم. ايوا البنات راني عاود وليتكم من بعد ما العجينة تاعي ريحت 20 minutes. تنجمو تخليها من un quart d'heure حتى ل une demi-heure، انا خليتها قريب من demi-heure 25 minutes هكا à peu près. جبت les moules تاوعي البنات، درتهم بالفرينه والزبده هكا باش la pâte ما تستقليش من بعدها. ودروك غادي نمشيها. bon البنات كاين اللي يديروها بالوراق، انا ما نديرش الوراق، ندير غير هكا بيدي ونمشيها في ال moule تاعي. اللي تجي كاع كيف كيف. Voilà البنات، donc كاع نكملها ونعاود نولي لكم ان شاء الله. Et voilà البنات، من بعد ما درتهم كاع كيما راكم تشوفوها معنا، قلت لكم جاوني 6، الحساب جاني tout juste 6، بصح جوالا هادو تاوعي les moules جايين كبار. Voilà دروك غادي نثقبهم ب la fourchette، نثقب partout البنات. علاش؟ باش كي يطيبوا في ال four ما ينتفخوش وما عنديش من بعد كيف ندير الحشو. Voilà نثقبهم bien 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 comme il faut هكا، باش ما كيما قلت لكم كي ندير في ال four ما يتغونفلوش، ما نلقاش وين ندير الحشو. انا غنديرهم بالطول البنات، دوك نوري لكم بعدا. Voilà من بعد كاع ما نثقبهم كاع البنات، سكتي، بعد ما نثقبهم كاع البنات غادي نديرهم في ال congélateur واحد ال maximum ساعة ونقلعهم ونطيبهم ان شاء الله. Voilà هذه هي، بقاو معايا دوك نعاود نولي. Et voilà البنات، دروك غادي ندير poulet au citron. Bon voilà parce que النار trop. Alors نحتاجو juste râpé حبه بصل، شوية زيت وال poulet. هذا ما كان، هذا ما نحتاجو، شوية ملح وشوية فلفل كحل، c'est tout البنات. Poulet au citron. Après من بعد نكملو. Voilà الملح، voilà ندير 4 cuisses كاع يبقى يفطروا به ولادي. وفلفل كحل نخليهم يتقلوا غير شوية. Voilà ونمرق، كي نمرق نوري لكم، ندير غير شوية ما، وان شاء الله كي نحل عليه وندير الاخر التالية راني نوري لكم ان شاء الله. Et voilà البنات، هاني مرقت، شوفوا درت غير شوية ما، نخليهم بلا la cocotte تاعي ونخليه يطيب 20 minutes، ومن بعد كي يطيب ان شاء الله نوري لكم شندير من بعد مع les frites وكاع. نقدر ندير يجي مع les frites البنات. Voilà ومن بعد نسحقوا البيض، صفار البيض والمعدنوس وال citron. ان شاء الله نوري لكم من بعد كيف نخدموا la sauce تاعها. Voilà البنات هاني خرجتها من ال congélateur كما قلت لكم. ها voilà شد روحها bien. دروك غادي نحطه في ال four، نخليه يطيب على 180 درجه، وشعلت عليه غير من تحت، قد ما يدخل له الطيب غير شوية، نطيبه نص طياب البنات، قد ما يدخل له الطياب غير شوية، نزيد نشعل عليه من الفوق باش يحمر لي من الفوق، ومن بعد ندير الحشو تاعي ان شاء الله، ونزيد نخليه يكمل الطياب تاعه. Voilà هادي دوك نوجد في la farce تاع les quiches. Voilà هما les quiches نطيبو نص طياب، دوك نزيد نطيبهم دروك كي ندير لاخر parce que يطيبو بالخف. Bon درت شوية بس تاع thon، مغرف crème fraîche، fromage râpé، شوية فلفل كحل، شوية ملح والبيض. Voilà دوك نخلطهم كاع ونديرهم في les quiches ونعاود نوريكم ان شاء الله. Voilà البنات كما كنتو تشوفوا راني عمرتهم كما كنتو تشوفوا، زدت فيهم شوية fromage râpé، ودرت حبه زيتون. Après تبغوا تقطعوا الزيتون في la farce، تبغوا ديروا حبه هكا كما تبغوا. Voilà انا درت حبه هكا تاع الزيتون، هذه خضراء وحده كحلة. Voilà دوك خليه يطيب غير 10 دقائق قبل ما يطيب هذاك البيض وصافي، ونعاود نوري لكم ان شاء الله. نروح ندير نكمل ال poulet تاعي، قريب نكمل. راني ندير في ال poulet دوك ندير لكم كي ندير له. راني نخلط في ال macédoine، ها هما les quiches تاوعي البنات، شوفوا دوك نحل لكم وحده هنا طابو bien les frites. Voilà جيت يا مدام، بقات 2 minutes يأذن. Coucou Laurine. Oh merci, c'est très gentil. Fallait pas, والله il fallait pas. C'est normal, ça va. Ça va et toi? والله il fallait pas, merci beaucoup. Merci. Vas-y, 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 non, rentre, rentre. Voilà. شوف واش جابت لي مسكينه، جابت لي الورد مسكينه. يوتيوب، bah c'est les youtubeuses aussi. Oh, ça fait quoi à manger? محمر ومجمر. Voilà. دوك نعاودو. T'as vu comment les gens مقبلة؟ Ouais, je dis, tu sais, je lui dis, tu sais, il y a que les Arabes qui font ça. Laurine, t'as pas des origines arabes? Ouais, un peu, ouais. Wallah, c'est vrai. Non, non. Italienne, parce que, ouais, comme ils Italiano. Ils disent, un Italien, c'est un Arabe qui s'est mangé. Allez, voilà, البنات دوك نعاود نولي لكم. البنات ها. Alors درت un demi citron، نص حبه ليم، un jaune d'œuf et معدنوس، voilà، persil، voilà. نخلط bien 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 bien. ومن بعد دوك نوريكم كي نديرها في la sauce. Voilà البنات، ها الخليط غادي نديره هنايا، غادي نطفي على النار. شوفوا راه كاع المعدنوس وال citron والبيض، ونقعدوا غير نخلطوا البنات. ها استنوا، ها غير نخلطوا parce que sinon لو كان ما نقعدوش نخلطوا بزاف هكا غادي البيض يطيب، ولا طاب البيض ça va pas البنات. Voilà، de toute façon ها راه خثر parce que ما كتشوفوا. ومن بعد ندير ال chargeur، نحطو فوق ال poulet تاعنا. شوفوا يجي خاطر البيض تاعنا ما طابش. Voilà كاع la sauce حي ال chargeur. Voilà، je sais pas. Oui, des films. Bien sûr. Attention le fil là. Voilà البنات، هذه دوك نعاونو. Voilà les filles، هاي الحريره درت اليوم macédoine. T'aimes bien macédoine، Laurie؟ Quiche au thon. Je t'ai fait en fait, je t'ai fait un quiche au thon, poulet, viande hachée, tu vois, comme ça. Trop bon. Voilà, voilà le poulet au citron. Ça, c'est typiquement algérien. Ouais, poulet au citron frites, frites maison. Hein. Ça s'appelle le kebab. C'est un plat algérois. بوراك كما العادة. Non, Alger.